تنزلوا من يونس بن متى وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن سعد بن ابراهيم قال سمعت حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينبغي لعبد ان يقول انا خير من يونس بن متى باب الخير هو وسعهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يأتون بسبته يتعدون يتجاوزون إتاتهم حيتانهم يوم سبتهم شكرا شوارعا ويوم لا يزيدون إلى قوله خاسئين بئيس شديد باب قول الله عز وجل وآتينا داود زبورا الزبور والكتب واحد وزبور وزبور كتبته ولقد آتينا داود زبورا يا جبال أوبي معه قال مجاهد سبحي معه والطير وألنا له الحديد عن المسابقات الضروع وقد في سبت المسامير والحناقيل مسامير بيقولك بحال قوم يستوي لا تزيد غير ذلك وما فيتسلسل بأوديون الذي يوشي ولا تعظم أولئك غتوما ويقسم يقال كشي بأماتي جزرا شابسي أفريقا زيل باسطا زيادة مقدم به قال حدثنا عبد الله محمد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا معمر بن عمام عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم خبب بعد داود القرآن فكان يقرأ بنواته فتسرج وأنت مراد زبور دي ذكر مستلقيه مقروءونها ويقرأ القرآن قبل أن تسرج ثوابه ولا يقول إلا من عمل يديه رواه موسى بن عقبة صوفان عن طيب بن يسار عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا يحيى بن بكر قال أخبرنا ليس عن خير بن شهاب أن سعيد بن المسيب أخبره أبا سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول لا يصومن النهار ولا يقومن الليل ما عشت فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت الذي تقول والله لا يصومن النهار ولا يقومن الليل ما عشت قلت قد قلته قال إنك لا تستطيع ذلك فصوم وافطر وقم ونم وصم من أشهر 3 أيام فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر فقلت إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فصم يوم وافطر يومين فقلت إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فصم يوم وافطر يوما وذلك صيام داود وأفضل صيام قلت إني أطيق أفضل منه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنا أفضل من ذلك وبه قال حدثنا خالد بن يحيى قال حدثنا مسعر قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت عن أبي العباس شاعر عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال للنبي صلى الله عليه وسلم أنا مربى أنك تقوم الليل وتصوم النهار فقلت نعم قال فإنك إذا فعلت ذلك هاجمت العين ونبهت النفس صوم من كل شهر 3 أيام وذلك صوم الدار أو صوم النار قلت إني أجد به قال مسعر يعني قوة قال فصم صوم داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إلى لاقى باب أحب الصلاة إلى الله صلاة داود وأحب الصيام إلى الله صيام داود وكان ينام نصف الليل وتقوم ثلثه وينام سدسه ويصوم يوما ويفطر يوما قال علي وهو قول عائشة رضي الله تعالى عنها ما ألفى مسحر عندي إلا نائما وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو بن ديران عن عمرو بن أوس الثقفي أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الصيام إلى الله صيام داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود وكان ينام نصف الليل وتقوم ثلثه وينام سدسه فأقول اذكر عبدنا داود الذي إنه أواب إلى فصل الخطاب فصل الخطاب ألا أما بعد يا صفا كل بيان بيكاو أو تفصل الخطاب لما نفي فهم في القضاء ولا ترشد ولا تسرف واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخيه 99 ناجة يقال للمرأة ناجة ويقال لها عين شاة ويقال لها إذن أو شاة وتوي نعجم وتوي وشاة وتوي وهي ناجة واحدة البقرة كلها مثل وكفلها زكريا ثمها وخزا وعزني غلبني صالح جعلته عزيزا في الختام يقال المحاورة لقد ظلمك بسؤال عن وإن كثيرا من الخلطاء والشركاء فتناه قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما اختبرناه وقال عمر رضي الله تعالى فتناه بتشديد التاء فاستغفر ربه وخر راكعا واناب وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سهل بن يوسف قال سمعت العوام بن حوشب عن مجاهد قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهما نزل في سؤال فقرأه من ذريته داود وسليمان حتى أتى فهم بهداه من ذريه وقال قال ابن نبيكم سم ممن أغشان له وميرا له وتحكم شوذ أن يقتدي بهم يوم داود وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهم قال أخبرنا أيوب عن كمدان بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه ليس صواب من عزائم السجود ما لكم لا تسجدون نشتا داود عليه السلام ذكر
كل خر راكع وأنا دامنا يسجد فيها وقول الله عز وجل ووهبنا لداود سليمان الملك انه اواب الراجع والمنيب وقوله وهب لي ملكا لا ينبغي لاحد من بعدي وقوله واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وقوله ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وارسلنا له حسبنا له عين القدر الحديث واليقين ومن يعمل بيده باذن ربه يوم يزيغ منه ما امرنا نزغه من عذاب السعير إما حالي فقال مجاهد البنيان ما دون القصور وتماثيل وجفان كالجواب كحيات الإبل وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كالجوبة من الأرض وقدور ناسيات يعمل قال داود شكرا وقليل من عبادي الشكور إلا دابة الأرض كالأرض تأكل بسانه وعصاه فلما خرج إلى فرعون حب الخير عن ذكر ربي من ذكر ربي فطبق مسحا يمسح أعراف الخير وعراقها يمسح أعراف الخير تأسل بسطة ويختيم مسكول عراقيب شيء ولا لا أصدق فدا معنا ذا الأسفل والساق قال مجاهد رسول الله صفنا الرسول رفع إحدى رجليه حتى تكون على ضرب الحافل وقدري والطرف دنوب باندي شبها الجياد والسلام جسدا شيطانا رخاء طيبة حيث أصاب حيث شاء فابن الأرض بغير حساب بغير حرج وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عفريتا من الجن تفلت البارحة ليغدو علي صلاتي فأمكنني الله منه فأخذه فأردت أن أربطه على سارية من سوار المسجد حتى تنظر إليه كلكم فذكرت دعوة أخي سليمان رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي فردته خاسئا عفريت متردد يريد تمانا متمسركش انسياجين لك زبنية وزن كسب قيد جمع زبانية رجل زبنية ده صرف داخل وزن مماثلة ده وزن دفار الروضة وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن النبي زناد أن رجع أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سليمان وداود لا توبة أن يدرى 70 امرأة تحمل كل امرأة فارسا يجاهد في سبيل الله فقال له صاحبه إن شاء الله ولم يقل فلن تحمل شيئا إلا واحدا ساقطا على شقيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم من قال هذا جاهد في سبيل الله قال شعيب بن بزناد 90 وهو صح وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال أخبرنا أبي قال حدثنا مشهور أخبرنا إبراهيم الضيبي عن أبيه عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي مسجد وزع أولا قال المسجد الحرام قلت ثم أي قال المسجد الأقصى قلت حدثنا بينهما يا إبراهيم عليه السلام تجور كريدي قال 40 ثم حيثما أدركت الصلاة فصل ولو مسجد وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو زناد عن أبي الرحمن حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثلي ومثل الناس كمثل رجل يسرق نارا وجعل الفراش هذه دواب تقع في النار قال وكانت امرأتان معهما ابنهما جاء ذئب فذهب به من إحداهما فقالت صاحبتهما إنما ذهب بابنك وقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكمتا إلى داود فقضى به للكبرى فخرجتا على سليمان بن داود فأخبرته فقال ائتوني بسكين أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل بي يرحمك الله وابنها فقضى به للصغرى قال أبو هريرة والله سمعت بسكين إلا يومئذ وما كنا نقول إلا البنية باب قول الله عز وجل ولقد آتينا لقمان الحكمة إلى قوله عظيم يا بني إن عنده مثقال حبة من خردل إلى فخور تصعر الإعراض بالوجه به قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أينا لم يلبس إيمانه بظلم فنزلت لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا مشهور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على المسلمين فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ذلك إنما هو الشرك ولم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم وما بدأ يلبسوا بقرين ذا باب قول الله عز وجل واضرب لهم مثلا أصحاب القريتين إذ جاء أهل المرسلون قال مجاهد فعززنا بثالث شددنا وقال ابن عباس طائركم أنا مصائبكم نوح لك تقدير قريب واذكر رحمة ربك عبده زكريا ذكر رحمة ربك عبده زكريا إلى قوله لم نجعل له من قبل سميا همنا قال ابن عباس مثلا مثل سميا مانا كذا مثل غن مخينا بيدا كره او خلق همنا كي رضويا مرضيا دوي عطيا عشيا عطاياته
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا ذنبريما 3 ليال سويا صحيحا فخرج على قوم من المحراب فأوحى إليهم تقولين أن سبحوا بكرة وعشيا فأوحى فأشار يا يحيى خذ الكتاب بقوة إلى يوم يبعث حيا حفيا مانا لطيفا مانا مهربانك عاقلا ذكرا مصابة ورزاقه سواء والفسيشا. وبه قال حدثنا عقبة بن خالد قال حدثنا حماد بن يحيى عن قتادة عن ناس مالك عن مالك بن سعد رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة المسرع به ثم سئل حتى أتى السماء ثانية فاستفتح قيل من على قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم فلما خرجت فإذا يحيى وعيسى وهما يمنى قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما وسلم دبرتا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح باب قوله واذكر بالكتاب مريم وإذ انتبذت من أهلها وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة وقوله إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران العالمين إلى قوله بغير حساب. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وآل عمران المؤمنين من آل إبراهيم وآل ياسين وآل محمد صلى الله عليه وسلم يقول إن أولى الناس بإبراهيم والذين تبعوه ويقال آل يعقوب مراد أهل يعقوب إذا صدقوا آل ورثه إلى الأسد وأويل والطويل وأويل وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سعيد بن المسيب قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان حين يولد فيستعيد صالحا من مس الشيطان غير مريم وابنها فزيته جزيشه ثم يقول أبو هريرة وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. باب من قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك إلى قوله أيهم يقول مريم يقال يقول يزوم اجتب إذا سردك كفلها ذنبها مخفف من الكفل ليس من الكفالة الديون وشبهها. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا النذر عن هشام قال أخبرني أبي قال سمعت عبد الله بن جعفر قال سمعت علي رضي الله عنه وعنهم يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول خير النساء يا مريم ابنة عمران على زمانك وغير النساء خديجة متقا. باب قوله جل ذكر جلاله وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم إلى قوله كن فيقول يبشرك ويبشرك يولي وجيها مخول شريفا. قال إبراهيم مسيح صديق طويل كيكي ولي الله تباركت مسحك لنا. قال مجاهد كهل وخيار طويل حليم أو أكمه من يبصر بالنا إذا الوزي نظر لقي لشبهنا لقي شبغور وطوي أو نور أكثر علماء وكمن يولد أعمى فإذا يشرون طوي. وبه قال حدثنا آدم وقال حدثنا شعبة عن عبد بن مرة قال سمعت مرة الحمدانية يحدث نبي موسى الأشعري قال النبي صلى الله عليه وسلم فدعا إذا لنسى كفز السريد على سائر الدعاء وجد التشبيه بيننا كمل من الرجال كثير ولم يكن من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون. وقال ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نساء قريش سوي خير نساء لكن الابل على تفسير مبينه أحلاه أشفقته جنس تراجيدي على تنزل منعه على زوج في ذات يده ذات محمد الله. يقول أبو هريرة على سر ذلك ولم تركب مريم بنت عمران بعيرا قط. في غمبر مبارك كذا ورقر ولد مريم تقولها تكفى ده قريش ورقرين هو أخوالا سوريدو أغا بوكنا سورات مستثنى شو تابعه ابن أخي الزهري متابعين لشاء ده أقولورتا ده يونس أو إسحاق قلب الزهرنا. باب قولي على الكتاب لا تغلوا في دينكم إلا وكيل قال قوبنا كلمة كن وكان الله وتبشن وشيبا. وقال غير روح منه يعني أحياه ألا جمدك وجعله روحا ولا تقول ثلاثة شابتين. وبه قال حدثنا صدقة الفتي قال أخبرنا الوليد بن الأوزاعي قال حدثني عمر بن هاني قال حدثني جناد بن أمية عن عبادة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وأن عيسى عبد الله ورسوله كلمة وألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على من كان من العمل. قال الوليد وحدثني ابن جابر رضي الله تعالى عنه عن عمير بن جناد وزاد من
قاسيا فريقا عظيما قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ناسيا لم أكن شيئا وقال خير ناسيا منسيا اسم ولم أكن شيئا الحقير وقال هو إن علمت مريم أن التقي يزول عن نهية حين قالت القرآن إن كنت تقيا مرضا ذو نهية كالعقل خامد حين قالت إن كنت تقيا قال وكذا أثري النهر صغير في عليك شباب نهر. وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا جرير بن حازم محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لم يتكلم في الماضي الا ثلاثه عيسى وكان في بني اسرائيل رجل يقال له اعجاب له ودعاه فقال اجيبها وصلي فقالت اللهم لا تمته حتى تريه وجوههم بساد وكان جليل في سماته فتعرضت له امراه فكلمته بابا فاتت راعيا فامكنته من نفسها فولدت لها ممن فقالت من جليل فاتوه فكسروا سمعته وانزلوه وسبوه من ابوك يا غلام فقال الراعي قالوا لبني سمعتك من ذهب قال لا الا من طين وكانت امراه ترجع ابنا لها من بني اسرائيل ومر بها رجل راكب ذو شاره فقال فترك سديها فأقبل على الراكب فقال اللهم لا تجعلني مثله ثم أقبل راكبت متوجه اللهم لا تجعلني مثله ورما شوف خبر يقولها على سديها يمسه قال أبو هريرة كأن ينظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم مر بأمد فقالت اللهم لا تجعلني مثل هذه فترك سديها فقال اللهم اجعلني مثلها فقالت لما ذلك فقال الراكب جبار من الجواب وراكب جبار من الجباب الذي خذ من يحسنك او ذا اما خلق لسان او ذنك لو ذنك كذا ما جبت داسي وبه قال حدثنا ابراهيم بن مسعود قال اخبرنا هشام بن عمر قال وحدثني محمود قال حدثنا قال اخبرنا معمر عن الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم عند اسري به نبي موسى قال فنعته فاذا رجل حسبته قال مضطرب رجل ماسك انه من رجال شنوته قال ولقيت عيسى فنعته النبي صلى الله عليه وسلم فقال ربعة احمر كانما خرج من لباس عن الحمام ورايت ابراهيم وانا اشبه ولده به فقال اودر بنا الى احدهما لبر والاخر به خمر فقيل لي خذ ايهما شئت فاخذت اللبن فشربته فقيل لي وديت الفطره فوصلت الفطره اما انك لو اخذت الخمر فرد امتك. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا اسرائيل قال اخبرنا عثمان بن الغيرة عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم رايت عيسى وموسى وابراهيم فاما عيسى فاحمر جاد عليه صدري واما موسى فادم جسيم سبت كانه من رجال زهدي. وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال اخبرنا ابو ثمرة قال حدثنا موسى عن نافع قال قال رضي الله تعالى عنه ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يوما بين ظهراني الناس المسيح الدجال فقال ان الله ليس بأعور الا ان المسيح الدجال اعور عينه اليمنى كان عينه عنبة طافية واراني الليل عند الكعبة في المنام فاذا رجل ادم كاسن مطرا من أولم الرجال تضرب لقمته بين منكبيه رجل الشعر يخبر راسه ماء واضعا يديه على منكبي رجل وهو يدور في البيت فقلت من هذا؟ فقالوا هذا المسيح ابن مريم. ثم رايت رجل وراءه جعلا خططا اعور عين اليمنى كاشبه من رايته بابن خطر واضعا يديه على منكبي رجل يدور في البيت فقلت من هذا؟ فقالوا هذا المسيح الدجال تبعه بالله النافع. وبه قال حدثنا احمد بن محمد المكي قال سمعت ابراهيم بن سعد قال حدثني الزهري عن سالم عن ابيه قال لا والله ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعيسى احمر ولكن قال بينما انا نائم نطوف بمكان من كعبتي فاذا رجل اتى مسجد شعري وهذا بين رجلين ينتف راسه ماء ويغرق راسه ماء فقلت من هذا؟ قالوا ابن مريم فذهبت والتفت فاذا رجل احمر جسيم جعد الناس اعور عينه اليمنى كان عينه عنبة طافية فقلت من هذا؟ قالوا هذا الدجال واقرب الناس به شبها ابن خطوان. قال زهري ورجل بن خزاعة هلك في الجاهلية. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن زهري قال اخبرنا ابو سلمة ان ابا هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انا اولى الناس بابن مريم والانبياء وولد اولاد ليس بينه وبينه ولد. Sehingga Allah tidak belah yawi men juda, nusul yawi, akaid, atau furu'i masail juda. Lihat sebeni wabenahu Nabi Yunda Isa وزم من سكر البيغمبر نيجي كبيها. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا أبو بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرو عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أولى الناس بعيسى بن مريم في الدنيا والآخرة والأنبياء وإخوة من أولاد أمهاتهم شتى ودينهم واحد. وقال إبراهيم الرحمن عن موسى بن عقبة عن صفوان بن سليمان عن بن يسار النبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدثني عبد الله بن محمد
نږدې کو بس ځان تکلیف او کمانجا وځي. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يقول اخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عنهم سمع عمر يقول على المنبر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذكروني فإنما أنا عبده ولكن قولوا عبد الله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد بن قاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا صالح بن حي أن رجلا من أهل خراسان قال لي شعبي فقال شعبي وأخبرني أبو بكر عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أدب الرجل أمته فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها كان له أجران وإذا آمن بعيسى ثم آمن به فله أجران والعبد إذا اتقى ربه وأطاع وليه فله أجران. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن المغيرة بن النعمان عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحشرون حفاة عراة غرلا ثم قرأ كما بدأنا أول خلق نعيده وعدنا علينا إنا كنا فاعلين فأول ما يخشى إبراهيم ثم يؤخذ برجال من أصحابه ذات اليمين وذات الشمال فيقول أصحابي فيقال إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ خلقهم فأقول كما قال العبد صالح عيسى بن مريم وكنت عليهم شهيدا ما كنت به فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيدا إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ذكر عن أبي عبد الله عن قبيس قالهم المرتدون الذين يتدعون على أبي بكر فقاتلهم أبو بكر فأقول نزول عيسى بن مريم عليه السلام. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي صالح عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر خليلا ويقتل إنجيلا ويضع حقه ويفيد المال حتى لا يقبل أحد حتى تكون سجدة واحدة. ذكر مسلمان بيتولو ياجوج ماجوج أرسل تبعي خير من الدنيا وما فيها ثم يقول لكم ولا تغفروا إن شئتم وإن من الكتاب إلا عليكم النبي قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. واحدة من بدير في سيبا أو يادا ياجوج ماجوج بوحكي. وبه قال حدثنا ابن بكير قال حدثنا ليس عن يونس بن شهاب أن في المولى أبي قتادة الأنصاري أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم أمامكم منكم. إمام بستاس नहीं महदी भाई और बसे जहां أباه غير الأوزاعي. दादा